بالبداية احنا قرية العيفار الثانية، احنا اهل حلال، احنا اصحاب حلال، معيشتنا على هذا الحلال. عندنا بالقرية يعني احنا وباقي مثلا القرية بصورة عامة، احكي لك على القرية بصورة عامة، اكثر عيشتنا ورزقنا على هذا الحلال. ف صار لنا 10 ايام نعاني، والناشد المسؤولين، الناشد الحكومة، انه حلالنا انصاب، حلالنا كارثه اصابت المنطقه، اكثر البيوت تقريبا حلالها انطفى. طيب صار اكو تعويض لكم؟ يعني شنو اللي اتخذته الحكومه تجاهكم؟ كل شيء ما سوت، اصلا ما طلع لنا اي مسؤول، ما طلع لنا، طلعت لنا البيطره تبيع علينا العلاج بيع، كنا ناخذ القنينه من 2.5 سواها علينا ب 5000، واكثر العوائل ما عندها تشتري القنينه. اني يعني هسه اللي قدامك جاي احكي لك، اعرف لي واحد ما اقدر ابوح باسمه، والله الداين علاج حتى يشتري لهن من البيطره، هي البيطره اللي مطلعتها الحكومه، الداين حتى يشتري الحلال علاج يعالجهن ما عنده، هم عيشتهم على الله وعليهن، ينطنهم حليب اليوم باعوه بالسوق، وفروا لهم عيشه، ما عندهم حليب ما يقدرون، الناس هي رزقها. شلون يموتن يعني؟ يموت فيروس تسخن، ما تشوفها غير الا يعني حتى ما يلحق يذبحها، واذا ذبحها ما حد يشتريها. زين، وهذا الفيروس انتقل عن طريق هذا المستورد، عن طريق العجول المستورده الافغانيه والهنديه وهذه الاوروبيه اللي سواها هنا، سواها عندنا مجازر يجيبونها من المنشآت، اصلا هي مدخلين الحدود ميته، هي ميته، يجيبونها يسووا لها مقابر جماعيه بالمناطق ويدفنونها. عندك ومنين جانا من منطقه الفضيليه ببغداد، هناك وداول الحلال بيناتنا وبيناتهم، ونصاب الحلال كله انصاب، هو فيروس ينتشر مثل الانفلونزا، مثل الانفلونزا احنا بالبيت اذا واحد انصاب بالانفلونزا الباقي العائله كلها تنصاب. شنو تطالبون؟ نطالب الجهات المعنيه ان تطلع لنا تشوف لنا حل، تشوف هذا الحلال اللي هناك يشيلونه، يوفروا لنا علاجات، شويه يوفروا لنا الناس الفقراء، يوفروا لهم علاج مجاني.